Okay, guys. Let me give you an access. Please come up with the same document, same test to be working in. يلا يا ولاد نفس التست. عندي passage 3 reading. Passage 3 reading يا شباب. يلا يا شباب. Passage 3 reading. When you're ready, type ready. يلا يا شباب. يلا يا يوسف. يوسف حاتم. Good to see you, يوسف. Who else? طيب. Passage 3 reading يا شباب. يلا when you're ready just type you're ready. Passage 3 reading. جاهز يا يوسف يا حاتم؟ يوسف are you ready؟ مين جاهز يا شباب؟ ها مين تاني يا شباب؟ طيب هما دول بس اللي جاهزين. طب الباقي فين يا ولاد؟ يلا يا ياسمين. عمر يوسف حاتم are you ready؟ روجان is ready. اوكي يلا ولاد. شباب عايز اتكلم معاكم شويه الاول. انا بصراحه مش عاجبني في هيوج جاب، فجوه كبيره جدا ما بين البرفورمانس بتاعكم هنا معايا والبرفورمانس بتاعكم في الهوم ورك. انا شايفكم امبارح شغالين، شايف ياسمين وشايف الولاد كلهم وشايف كل واحد بيشتغل امبارح هو اللي امبارح واليوم اللي قبليه، وشايف الريزلت is not satisfactory for me، مش مرضيه بالنسبه لي بصراحه، وانا عارف انها مش مرضيه بالنسبه لكم. ايه اللي بيحصل يا ولاد؟ حد يحب يتكلم؟ ايه اللي بيحصل ما بين هنا وفي البيت؟ في ايه؟ في ايه يا شباب؟ في ايه؟ ايه سبب الجاب الكبيره جدا ما بين البرفورمانس بتاعكم في البيت وهنا في السيشن؟ حد يرد عليا؟ محدش عايز يتكلم؟ يا ولاد. ايوه يا مستر يمكن. ها قولي يا جنى. I think مثلا ان احنا يعني في البيت انا كجنى مم. ببقى مستعجله، اللي هو اكني قاعده في امتحان، فاللي هو عقبال ما بروح ادور على حاجه وان انا ارجع. طب استني، ما انت برضو مستعجله هنا وبمسك لك تايم زي التايم اللي في البيت بالظبط. بس مش زي لما بحل لوحدي. طب ما انت يعني لوحدك، انا مش معاك صدقيني. لما كلنا كل واحد يقول مثلا بنطلع lead word ونروح ندور عليها، مم. يبقى في ناس مطلعينها في اللي هو احنا ايه بنروح نركز على اللاين. طيب حلو قوي. انا فهمت منك يا جانا حاجه، ان انا هنا انا وانتوا في الاول بنعمل اكستراكت للليد وورد، تمام؟ بالظبط، وبنعمل المينينجز اللي مش عارفينها بنحلها سوا. اللي طيب هو ما بنفكرش لوحدنا، بنفكر كلنا وبعدين بنروح نحل. طيب اللي انا فهمته منك يا جانا ان احنا هنا بنعمل مع بعض اكستراكت للليد وورد، عشان كده لما تحلوا تلاقي الدنيا سليمه. انت ممكن ما تعرفش تعملها لوحدك، صح كده؟ في البيت. انا مثلا في مشكله عندي في ان انا اجيب مثلا مكان اللاين ده فين كده. طيب حلو قوي. يعني باختصار احنا حطينا ايدنا على موضوع ان انا وانتوا هنا بنعمل اكستراكشن للليد وورد وبنعرف نطلعها صح، فطالما عرفنا نطلعها صح بنحل صح. اما في البيت انت بتعمل كده لوحدك، ممكن تطلعها صح وممكن ما تطلعهاش صح، مش كده برضه يا ولاد؟
طيب مستر عايز ها انا بقى بحل ببرود قوي، اللي هو ببقى تعبانه ومش قادره احل وما فيش طاقه احل. وكمان مثلا باجي اللي هو في الريدنج انا مش عارفه احدد فين الكلمه، عيني بتروح في كل حته بس مش جايبه الكلمه. طيب ليه بتحل وانت تعبان؟ ما تختاري وقت انت تكوني فيه، انت عندك ويك تايم فريم اسبوع، اختاري وقت انت تكوني فيه لا يعني هو في اي وقت، يعني هو على دي طول. مش عارفه، انا بحاول افهم ليه بس مش فاهمه بصراحه. مش فاهمه ايه؟ انت بتقولي بحل وانا تعبانه، ممكن تحلي لا اللي في هو لا اللي هو انا مش قادره، مش عايزه احل بس بحل. كلنا كده يا مستر والله. طيب انا هقول لكم على حاجه يا ولاد، النهارده هي اخر مره هنعمل فيها مع بعض اكستراكشن للليد وورد، اخر مره. بس عايز اسالكم سؤال بكل صراحه، مين فيكم ما بيعرفش يطلع مكان الاجابه، ما بيعرفش يطلع مكان الليد وورد؟ انا ساعات وساعات. وانا مين اللي بيكلم؟ ادي شهد، ومين تاني؟ ياسمين. وياسمين، ومين تاني؟ وجنى. ورجان، ومين تاني؟ وأمنية، ها؟ وجنى. وجانا، الأربعة. مين تاني يا ولاد؟ انا على ورق، مستر ايه السؤال يا لكن مستر معلش؟ مين بتضايقني الصراحه. مين؟ قول تاني، قول تاني. انا لو بحل الريدنج على الورق يعني بجيب في درجات حلوه. انا المشكله عندي في السكرين وكده. ما احنا شغل على لازم سكرين، ما عندناش حل تاني يا عمرو، ما عندناش حل تاني. طيب يا عمر يا حاتم، انا كنت بسأل بقول مين فيكم عنده مشاكل ان يطلع مكان الليد وورد اللي هي مكان الانسر؟ انا لقيت نصكم تقريبا عنده نفس المشكله. طب ممكن تركزوا معايا المره دي، تركزوا معايا كلكم، ركزوا معايا شويه، عشان دي اخر مره انا وانتوا هنطلع ليد وورد مع بعضينا، مع بعضينا اخر مره. مستر نعم. في بعض questions الليد وورد بتاعتها مش بتكون بتبقى مكتوبة بالظبط في الباسج، فدي برضو من قصدك synonym word، كلمه مرادفه. يعني في الباسج اللي فات كان الكويستشن فيه كلمة داي، والباسج دي فيها برضو في كلمة داي، فكانت اساسا عشان نعرف نلاقي الليد وورد كانت كلمة memory. هتبقى كم مره؟ كم مره؟ بالكتير مره، صح؟ بالكتير مره. اوكي. بس انت لو سبت السؤال ده للاخر هتعرف تحليه لوحدك. يعني ما تتوقعيش من النوعيه دي اكتر من سؤال واحد بس في الباسج، اسمها synonym word، يعني مش هلاقي الليد وورد ولكن هلاقي مرادف ليها، وعندي منها النهارده. تمام؟ انا معاكي فعلا. تعالي يا ولاد. مستر مم. هو انا ساعات بلاقي الليد وورد بس يعني بجيب السؤال غلط في الاخر، مش عارفه ليه. ايوه، بتجيبيه غلط ليه؟ عشان عندك حاجه اسمها ميس انتربريتيشن، يعني بيقابلك فوكابلري صعب بيخليكي مش عارفه تحلي. بحس ان في اجابتين اللي هو بتردد ما بينهم واعمل واحده وبعدين لا اشطب عليها واعمل غلط. مفيش مشاكل، حاجات كده. هتتعلمي تبقى احسن، مره في مره هتوصلي للكوريكت انسر، ولكن انت عندك مشكله تانية اسمها lack of vocabulary، نشتغل عليها. في كلمات انا قايل لكم عليها يا ولاد في نهايه كتاب الجولدن بوك اوف ريدنج، هتلاقوا فيه كلمات مهمه جدا بتتكرر، يا ريت نقراها كل يوم جمعه، وطلبت منكم كده كم مره، يا ريت كل يوم جمعه نقراها. عايزكم تركزوا معايا كويس جدا، عشان دي اخر مره هنطلع فيها ليد وورد مع نفسينا. انا عايزين مع بعض نحل الباسج دي، وادي question number 21 بيقول ايه يا اولاد؟ تعالوا نشوف بيقول ايه. بيقول the passage author's reaction، الرياكشن بتاعه to which of the following experiences best exemplify، بيعمل example the point that she brings her own cultural intuition to her reading and research. لو حبيت اخد lead word من هنا هتبقى ايه؟ يلا ساعدوني. لو حبيت اخد lead word من هنا هتبقى ايه؟ reading research. reading and research. culture. طيب ما تاخدي cultural intuition. حد يعرف intuition يعني ايه؟ intuition يعني innate غريزة، extinct غريزة. cultural intuition، هل هتلاقي reading وريسيرش اكتر، ولا تلاقي cultural intuition؟ انهي واحدة لها اكتر؟ cultural intuition. لا بالعكس، قصدك تقول ليه مش فاهمه. ايه؟ انهي كلمة الاقيها اقل؟
هل reading وريسيرش ولا cultural intuition الاقيها اقل؟ انهي واحده يونيك؟ انهي واحده مميزه؟ cultural intuition. حلو قوي، متفقين؟ طب ما تيجي اه. ندور عليها، يلا ندور عليها. يلا يا شباب. هنا بتقول لي في لاين 12. هنا بتقول لي في لاين 12. موجودة في 73 أو 72 حاجة كده. ادي، طب ادي 12، تعال نشوف 12. انا مش لاقي حاجه في 12 يا هنا، مش لاقي هنا في 12. موجود culture بس. لا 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 لا، انا عايز cultural intuition. 72. ها، حد كان بيقول في 70 حاجه. 71 حلو قوي، ادي 71. ادي 71. انت لو قرأت من هنا لهنا هتطلع الانسر، هتطلع الانسر. بص يا ولاد، احنا هنحل الباسج دي سؤال سؤال، سؤال سؤال. بس سؤال سؤال هنحسبها كام؟ السؤال في دقيقة؟ طيب ولا بلاش، لا نحلها زي ما احنا ماشيين. ادي cultural intuition اهي، هتلاقي الانسر هنا، اقرأ هنا هتلاقي الانسر بكل سهولة واضحة وجلية، ومتأكد ما حدش فيك هيحل غلط. يبقى مشكلتك انك تحط ايدك على الليد وورد، مش هتحل غلط ولا متأكد مش هتحل غلط. طيب طب يا مستر ساعات بتبقى التدوير على الليد وورد صعب. لا، it's a matter of practice، مرة في مرة في مرة هتلاقي نفسك بتجيبها سريع. انت مش، تمام. انت ما بتحبيش تحلي، لو حبيتي تحلي هتجيبي ابوها بكل سهولة، بكل سهولة. يلا عند تمام. مين؟ يلا عند مين اللي مش فاهم ازاي يطلع الليد وورد؟ عند نمبر 22. The main purpose of the first paragraph. حلو قوي، يبقى هقرأ أول paragraph من 1 ل 24 واطلع الفانكشن بتاعه. What does it talk about؟ أنا متأكد محدش فيكم هيحل غلط، محدش فيكم هيحل غلط. أقرأ من 1 to 24، هل ده كتير؟ لو كتير اقرأ أوله وآخره، أو حتة من الأول وحتة من النص وحتة من الآخر. الباراجراف أهو من 1 to 24، اقرأ الحتة دي من هنا، وبعد كده اقرأ دي، وبعد كده اقرأ دي، اقرأ يعني خد حتة من أوله وحتة من النص وحتة من آخره. أنا متأكد محدش هيحل غلط. طيب روح عند 23. The passage author most strongly suggest، اوعى تنسى ان suggest دي يعني ايه؟ يعني inference، هتخمن. لو وصلت لللاينز هتخمن اللي في ظهرها ايه. that a particular group would deem one of its own stories to the unacceptable if during a telling، وهو بيحكي قصة، the storyteller does blah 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 blah. لو خدنا الليد وورد ناخد مين يا ولاد؟ The passage author، اقرأوا تاني بالراحة عشان ناخد lead word. The passage author most strongly suggested that a particular group، في جروب معين، would deem one of its own stories، هيعتبر القصة دي to be unacceptable، مش مقبولة. If during a telling، لو وهي بتتحكي the storyteller عمل ايه؟ ها؟ يبقى اكيد لو جاوبت هتقول لو الستوري تيلر ده عمل كذا كذا كذا، يبقى الستوري تيلر لازم تظهر فين يا ولاد؟ في الانسر، صح؟ الستوري تيلر لازم تظهر في الانسر. طب انا ممكن الاقي ستوري تيلر دي 5 مرات او 4 مرات، بس انا بتكلم عن جروب معين، عن جروب معين. طب لو اخدت جروب وستوري تيلر هتبقى المره دي هلاقيها مره واحده بس. جروب وستوري تيلر هلاقيها فين يا ولاد؟ يلا ندور، يلا ندور. جروب في ها، لاين 41. بس كده خلاص خلصت. تعالوا نروح عند لاين 41. ادي لاين 41، زميلتكم قالت هنا يا شباب. ادي فين الجروب؟ في الجروب 41. ايوه 42 من اول 39. شايف هنا بقول لك ايه؟ acceptable، وهناك كان بقول لك unacceptable. وادي الجروب، وادي الجروب،
وفين الستوري، وادي الستوري تيلر، عايز ايه اكتر من كده؟ ادي الستوري تيلر وادي الجروب وادي هنا بقول لك acceptable، يبقى العكس هتبقى unacceptable، يبقى الانسر بتاعتك في الحته دي، الانسر هنا. عايز ايه اكتر من كده؟ طيب اللي بعديه، number 24. One function of the passage's author statement لما قال ايه that her home، طلعوا لي دي فين لما قالت her home Pueblo معناها settlement. Her home Pueblo is very different from the other Pueblos in New Mexico. flying كام دي يا ولاد لما قالت كده؟ flying كام؟ 71 يا هنا؟ 75. كام؟ 75. قالت كده ب 75؟ لا ما قالتش كده ب 75. ها؟ لما قالت 76 دي على طول. My home Pueblo is very different from the other Pueblos in New Mexico. تيجي نشوف كده قالت فين؟ لما فين يا عمرو قلت فين؟ 47 تقريبا. لا. حد قال 71؟ طب استنى I drew up لا my home Pueblo is very different from the other New Mexican Pueblo. قالت كده فين يا ولاد؟ 68. 68 تعال نشوف. اه تعال نشوف 68 5 6 7 8 ايوه. For instance my home اهي يا عمرو Pueblo is very different from the other Pueblos. يبقى قالت كده، يبقى لو قرأت هنا يا عمرو هتطلع الانسر. صح يا عمرو؟ اهي my home تمام. Pueblo is very different from the other Pueblos. الفانكشن بتاعت دي ايه؟ What does she intend to do؟ قصدها ايه بالكلام ده؟ اقرأ ال choices، اقرأ الحتة دي واقرأ ال choices وشوف انهي choice is matching to what you read. تمام؟ نكمل يا شباب. نكمل 25. The passage author most strongly implies، خلي بالك imply ده inference، هتخمن that whether Pueblo elders will approve a book for the children of their community depends on the book's blah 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 blah. elders الكبار العواجيز امتى بيقرر ان البوك ده approved to their children؟ امتى يخلي اطفالهم يقرأوا الكتاب ده؟ يبقى لما احب اجاوبك يا عمرو هقول لك والله الناس الكبار بيختاروا الكتاب كذا كذا. عارف يعني الناس الكبار؟ يعني مين الليد وورد اللي هتتكرر؟ الليد وورد مين؟ elders. elders. يبقى elders لقيتوها فين يا ولاد؟ 89. 89 good job. خلاص خلصت. 88 او 89 تلاقي هنا الانسر. صح كده؟ طيب اللي وراها شفت زميلتك قالت 89 بسرعة، يعني عرفت تطلعها بسرعة. Number 26 as she is presented in the passage. Silco indicates، اسمها Silco indicates that one purpose of Laguna Pueblo hunting stories was to help hunters blah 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 blah. الليد وورد عندك قدامك لاجونا بويبلو. ها فين لاجونا وبويبلو هانتنج ستوريز؟ فين ده يا ولاد؟ لاجونا بويبلو، بويبلو معناها سيتلمنت، ده بتوع النيتيف امريكانز الهنود الحمر. لاجونا بويبلو هانتنج ستوريز موجوده فين؟ هو في hunting stories بس في line 17 بس لاجونا معاه. واللاجونا لازم تكون لاجونا معاها. تعال نشوف 17 في 17 فين لاجونا؟ حد يدور معايا يا ولاد في الحته دي؟ اهي لقيتها في لاين نمبر 9. شايفين 9 فين؟ اهي. هتقرا من اول هنا لغايه هنا هتلاقي الانسر. acclaimed Laguna Pueblo writer Leslie Marmon Silco writes that. كتبت ايه؟
وهتقرأ اللي تحتيها وتطلع الانسر. صح يا شباب؟ طيب اللي بعديها number 27. The passage author most strongly connects her knowledge of the distinctions between and across American Indian tribal nations to her experience as. The passage author most strongly connects her knowledge of the distinction between and across American Indian tribes nation to her experience as. لو خدت الليد وورد تبقى مين يا ولاد؟ distinction. ها قولي ها line 64 يا مستر. لاين كام؟ 64. صح 64. distinction between and across American Indian tribal nation. تعال نشوف 64. طب ما انتوا بيجيبوها بسرعة اهو يا ولاد. ادي 64 64 64. Cultural intuition is that body of knowledge anybody acquires based upon living experience and an experience in the specific place. As a scholar in American Indian studies, I know that there are great distinction between and across موجودة بالظبط between and across American Indian tribal nation نفس بالظبط بالحرف اهي. اللي بعديها يا ولاد (28) as it is used the vocabulary in context. 29 which of the following characteristics among the several Pueblo communities in New Mexico does the passage author most strongly use as evidence of their diversity. طب حد فيكم لقى كلمة diversity؟ دور عليها كده. وcommunity و diversity موجودة يا ولاد؟ أو characteristics؟ حد يعرف يلاقي واحدة من الثلاثة دول؟ characteristics, communities, diversity. حد لقى حاجة فيهم؟ في 49 قصدي. في إيه؟ communities. 49 communities. 49 49 49 in picture book format and marketed as Native American folk tales for children. مفيش فيك ده فوقيها I wonder what do our stories look like when they are retold outside our communities. بس ده ما جاوبش السؤال. بص السؤال كان بيقول ايه؟ بص تاني على السؤال. بتقول هو مصر في حاجة في 38 بتقول to seek or arrive at a communal. ما هي نفس حاجة طبعا. طب ايه السؤال تاني؟ ايه السؤال تاني؟ which of the following characteristics أنا عايز characteristics among the several Pueblo communities in New Mexico does the passage author most strongly use as evidence for their diversity. ده اللي هنا كانت بتتكلم عليه. أول ما بدأت مفيش كوميونتي. لو رحت الكوميونتي عند 49 مش هتحل السؤال. مفيش كوميونتي. طب هاخد طب في واحدة تانية في 8. في 8 مش هتحل السؤال. طب الكاركترستيك بتاعت الكوميونتي لو اخدت لها synonym word مرادف هتبقى مين يا ولاد؟ Pueblo communities in New Mexico تبقى مين؟ ها؟ مقابل community تبقى ايه يا ولاد؟ population. لا تبقى nation. اهي. I know there are great distinctions between and across
American Indian tribal nations, tribal communities. For instance, my home pueblo is very different from the other pueblos in New Mexico, among which there are very different language groups. احنا خدنا مكان community nation. ده الحاجة الصعبة اللي بتيجي يا ولاد. جت كم مرة يا هنا؟ كم مرة يا هنا؟ لما يبقى في synonym word بتيجي مرة واحدة بس. لما بتبقى ما فيش lead word وبتبقى في synonym word بتيجي مرة واحدة. أظن دلوقتي عارفين الانسر. بصوا على التشويسز وهتعرف الانسر هي ايه. بصوا كويس على التشويسز. بصوا على التشويسز يا ولاد. بصوا كده على التشويسز. عرفتوا الانسر ولا لا؟ محدش عايز يرد عليا. بصوا على التشويسز وعرفتوا الانسر ولا عرفناها لا؟ يا يبقى ايه؟ مستر. ايه؟ يبقى ايه؟ اه ايه؟ الإجابة ايه؟ ايه؟ اه يا راجل حرام عليك. الإجابة دي دي الإجابة موجودة عندك بالظبط بالظبط بالحرف. دي different language. different طبعا دي. طبعا طبعا. دي طبعا دي طبعا دي. ليه تبقى ايه يا عمرو؟ Their vast geographic differences. هي فين يا عمرو geographic differences؟ فين يا عمرو geographic differences؟ تعال روح معايا تاني اهي. فين؟ اهي يا عمرو. قال لك American Indian tribal nations. For instance, my home Pueblo is very different from the other pueblos. فين الجيوغرافي يا عمرو؟ in New Mexico. الاتنين في نيو مكسيكو. among which there are several different languages. language group. دي موجودة بالنص يا عمرو. صح يا عمرو؟ عشان كده صح. بقول لهنا لما ما تلاقيش lead word وتضطر تستخدمي السينونيم word بتلاقي الانسر so clear. بتلاقي الإجابة is so clear. تمام؟ لو جالك lead synonym word تبقى مرة وبتلاقي الانسر واضحة جدا يا ولاد. طيب آخر واحدة 30. The passage author states that Kivas دي كلمة من Indian American word. دي معناها cave. مش لازم تعرف معناها أصلا. Kivas are places she associates with. Kivas الليد وورد طبعا هتبقى مين يا ولاد؟ ها؟ كيفز الليد وورد. وهتلاقي لاين الانسر 80 واضحه وصريحه. صح؟ الايه؟ لاين 80 في لاين 80 سهله وواضحه. جاهزين يا ولاد؟ جاهزين يا شباب تحلوا؟ مش جاهزين. جاهزين يا ولاد ولا لا؟ تمام تمام يا مس. والباقي فين؟ كله جاهز يا ولاد؟ جاهزين؟ شاهد، عصام، روجان، أمنية، هنا، شهد، عبد الرحمن، كله جاهز؟ كريم. طيب جاهزين يا مستر. 8 دقايق. 8 دقايق. ادي 8 minutes. ادي 8 minutes. 1 2 3 جو. انا بدأت. اتكلوا على الله يا شباب.
6 minutes 20 seconds. 6 minutes 20 seconds. Four minutes 10 seconds. 4 minutes 10 seconds. Three minutes. Only 3 minutes. Two minutes. A timer is already running. Would you like to
30 seconds. Half a minute. Half a minute. Time is over. خلاص يا شباب. Who missed and how many؟ يلا يا ولاد. Who did miss and how many؟ روان no missing. مين تاني يا شباب؟ Who missed؟ يوسف حاتم missed one. مين تاني يا ولاد؟ لا يا مستر بقول ان انا زي روان ما عملتش missing. اوكي فهمتها خلاص يا يوسف. ها حد ميسنج، حد عمل ميسنج يا ولاد؟ طيب كويس. يلا نروح نحل 21. يلا يا ولاد اكتبوا الانسر بتاع 21. انتوا طلعتوا فين؟ طلعتوها فين يا ولاد؟ cultural intuition كانت في لاين 71. اكتبوا الانسر بتاع 21 يا ولاد. هي دي مشكلتكم، مش عارفين مكان الانسر فين، انما لو عارفين هتجاوبوا صح. ده اللي انا شايفه. طيب انا هقول لكم هنعمل ايه بعد ما نخلص. دي مشكلتكم، مش عارفين مكان الانسر فين، انما لو عارفين مش هيبقى عندكم اي مشكله، صح؟ عشان كده كلكم عاملين بي. طيب cultural intuition will the passage author's reaction to which of the following experiences best exemplifies the point that she brings her own cultural intuition to her reading and research. يلا روح عند line 71. ادي 71. I draw upon both my cultural intuition and knowledge when reading a book about Pueblo Indians. For example, when I read Gerald McDermott, Arrow to the Sun, a Pueblo Indian Tale, 1974, I wondered what Pueblo the book is about. There are 19 different Pueblos in New Mexico and more in Arizona, in which Pueblo did this story originate. مش عارفة جاية من أنهي Pueblo. That information is not included anywhere in the book, and there are other problems as well. And the climax and the peak and the top of the story, the boy must prove himself, يثبت نفسه, by passing through the kiva. kiva يعني cave of lions, كهف في أسود. يبقى ده experience. The kiva of serpents, كهف في serpent يعني وحوش. The kiva of bees, كهف في نحل. And the kiva of lightning, كهف في برق, where he fights those elements. McDermott's kivas are frightening place, مكان مرعب, of trial and battle. But ده هتحل سؤال تاني. I know kivas are safe places of worship and instructions. يبقى هنا الاكسبيرينس، الكتاب اللي بتقرأه ده got different kivas which are frightening for everyone, but for her they are worship and instruction. تعال نحل. تعال نشوف ايه يا شباب. Learning about Proshak's perspective on ancient traditional tales. أنا ما قابلتش الراجل ده خالص. اسمه الراجل ده ملوش support. D. Discussing the oral narrative with سيلكو. ولا قابلت سيلكو هنا، ومفيش oral narrative. ده بتقرأ كتاب book ملهاش support. C.
presenting her research to a people community other than her own. She is presenting it to another community ما عنديش support بيها تماما. أما B, reading a portrayal of Kivas in a popular book. فعلا ده الاكسبيرينس. B is a correct choice. استنوا يا شباب. وانتوا واقفين روحوا عند 30. عند 30 يا شباب. The passage author states that kivas are places according to the author. بالنسبة للauthor الكيفز دي ايه يا ولاد؟ احنا قرأناها وحليناها كمان. قرأناها وحليناها. ها؟ كمل الانسر. According to the author, not according to the book. مش وفقا للكتاب بس according to the author الكيفز دي places of worship and instruction. طبعا جي. طيب نرجع تاني عند 22. الفانكشن بتاع اول باراجراف. انا قلت لكم مش هتغلطوا، متاكد ان مش هتغلط. الفانكشن بتاع اول باراجراف. يلا يا شباب. ده مفيش ليد وورد، انت عارف انت رايح فين صح؟ مستر هو انا الوحيدة عاملاها اف غالبا هي غلط يعني. ده مين بيتكلم؟ ياسمين. انت داخله باسم سيف الدين ازاي يا ياسمين؟ لا انا اسم اخويا طب اعملي عشان انا فاتحة من عندي. استني اصلح لك الاسم. خليكي مكانك وانا اقول يا رب مين سيف ده؟ مين سيف ده؟ خليكي مكانك. ايه ده؟ وانا خرجتك ولا ايه؟ سيف. ايوه. عملت انت غيرتيها؟ اه. طب خلاص. طيب انت شايفه انك انت وحيده عاملاها اف. طب ما تديها انذر لوك يا ياسمين. حاولي تصلحي، حاولي تشوفي انسر تاني يا ياسمين. ما هي لو مش اف اكيد جي يعني عشان اكيد مش طيب. كله عملها غلط. طب تعالي نقرا. ممكن يكون كل عملها غلط يعني. تعالي نقرا يا ياسمين. يلا هنقرا من اول جزء او من نص جزء. The traditional stories include myth أساطير, legends and folk tales وروايات حكايات rooted in the oral storytelling traditions of the given people. Through story, people pass their religion, beliefs, customs, history, lifestyle, languages, values. يبقى هنا في significance أهمية الستوريز. Values and the places they hold sacred from one generation to the next. As such, stories and their telling are more than simple entertainment. كفاية. نروح نقرأ فين؟ These accounts contained information of critical importance about the behavior and the migration patterns of mule يعني offspring deer. ده هنا بدي example. Hunting stories, carefully described key landmark and location of fresh water. يبقى هنا بيتكلم على السيجنيفيكانس بتاعت الستوريز وهنا ادى example ليها. ودايما مش اي ستوريز، ده فولك تيلز وليجندز وميثس و تالزمان طلاسم. طيب تيجي نشوف. تعال نشوف اف. احنا بنحل كام؟ نحل 22. تعال نشوف اف. Explain how traditional stories change as they are passed from one generation to the next. هل الستوريز دي بتحصل لها change؟ لا، لازم نطلع بسرعة يا ياسمين.
هل الستوريز دي بيحصل فيها تشينج؟ تعال نشوف. when passing from one generation to another، تعال نشوف. هو قالها الكلمة دي بس ما قالش change. beliefs, customs, history, lifestyle, language, values and places they hold sacred from one generation to the next. قال لك hold أيوة sacred أنا مقدسة. أيوة عارفة أيوة connected to God، بس أنا ما قريتش الحتة دي، فلما لقيت generation قمت اخترت F خلاص. بس فين اللي تشينج؟ هنا مركز، هنا الفوكس بتاع التشويز ان الستوريز دي بيحصل لها تشينج. did he say that؟ ما قالش كده، صح كده؟ ما قالش ان الروايات دي بتحصل لها تشينج أيوة. خالص. يلا بقى نشوف بقيه التشويسز. يلا نشوف J. demonstrate the folk tales measure how a culture's worldview has changed over time. الكالتشر هي اللي changed، لا الروايات بتحصل لها change ولا الكالتشر بيحصل لها change. He's not talking about the culture, he's talking about the legends. H. Contrast the purpose of folk tales with those of myths and legends. لا ده الميثز والليجندز والفوك تيلز واحد، التلاتة جمعهم مع بعض، يبقى ما عنديش contrast وتناقض. Contrast is not correct لأن الميثز والليجندز وفوك تيلز كانوا مع بعض، يبقى تخرج H. أما الولاد اللي عاملين G discuss the value، هي value موجودة بالنص of traditional stories and their function within the community. الفانكشن بتاعها ايه؟ entertainment، بتدينا entertainment. اطلع تاني الله يكرمك، اطلع تاني. ادي الانترتينمنت اهي الفانكشن، ادي entertainment. وان فيها value، فيها values اهي. عايزين ايه اكتر من كده يا ولاد؟ صح يا ياسمين؟ يلا يا ولاد، يلا 2023. The passage author most strongly suggests that a particular group، احنا خدنا جروب كليد وورد، الجروب ده بتاع الستوري تيلر. ها يلا لقيناها في كام يا ولاد؟ لي ليد وورد دي في كام؟ ايوه 3944. طب الانسر ايه؟ ايه الانسر يا ولاد؟ انا شايف دي. سلام عليكم، انتوا لو عرفتوا مكان الليد وورد فين الله اكبر، محدش هيقدر عليكم. الله اكبر لو عرفتوا مكان الليد وورد والاجابه فين، ما شاء الله عليكم. طيب احنا هنشوف لها حل النهارده. يلا نروح نقرا عند 39. عند 39 من هنا. In this way the people seek or arrive at a communal truth rather than an absolute truth. A storyteller may revise a story، بيراجع الستوري according to his or her own interpretation. ممكن يعملها revise or according to the knowledge of the audience. But في حاجة مهمة، in order for it to be acceptable، عشان تبقى مقبولة to the group from which the story originated, it should remain true. لازم تبقى true to the spirit and the content of the original. يبقى فيها الأصالة بتاعتها. يبقى to be acceptable it has to be true to the spirit and the content of the original. يبقى فيها المكونات الأصلية بتاعتها. انتوا عملتوا دي. طب تعالى نشوف. يبقى فعلا significantly changed the spirit. ده لما تبقى unacceptable. امتى تبقى unacceptable؟ لما يعمل change للspirit of the story. فعلا بالعكس هتبقى acceptable لما ما يعملش change، يبقى تبقى unacceptable لما يعمل change للspirit. يبقى دي is a correct choice. أما C agreed with the audience members adding detail. لا adding detail لا revise مش adding detail. طب B used his or her own experience to interpret عشان يشرح
one event in the story. لا interpretation لا مالها support. طب ايه incorporated يدخل فيها new details into the story وقال لك يعمل revise. انا بدخل new details مالها support. دي is a correct choice. طب يا ولاد 24 one function of the passage's author statement that her home Pueblo is very different from the other Pueblo in New Mexico is to الفانكشن ايه يا ولاد؟ دي كانت تقريبا في 64 يا عمرو ولا في كام يا عمرو؟ الليد وورد كانت في كام يا ولاد؟ الليد وورد بتاعت 24 كانت في كام يا شباب؟ كانت في لاين كام؟ قلنا في لاين 67. طب اكتبوا الانسر يا ولاد. اكتبوا الانسر. الانسر بتاعت 24. ادي اف من عند شهد وعمرو اف، عبد الرحمن اف، أمنية اف. وشايف فيه اتش وشايف فيه جي. يوسف وائل عامل جي. طب ما تيجي نقرأ. يلا هنروح عند 60 كام يا عمرو؟ ناخد من 64 مثلا، من 65 من هنا. As a scholar in American Indian Studies, I know there are great distinctions between and across American Indian tribal nations. For instance, my home Pueblo is very different from the other Pueblos in New Mexico, among which there are several different language groups. خلي بالك كويس قالت ايه؟ As a scholar of American Indian Studies, I know that there are great distinctions, few differences, between and across American Indian tribal nations. For instance, with the example, my home Pueblo is very different from the other Pueblos in New Mexico. يبقى ادت example لأن في differences between and across American Indian tribal nations. حلو قوي. يلا بقى نحل. يلا يا ولاد نشوف ايه. Describe the cultural and traditions of her home Pueblo. مين اللي عمل اف يا ولاد؟ كم واحد عمل اف؟ كم واحد عمل اف يا ولاد؟ طيب هل هي عملت description وصفت؟ هل هي وصفت الكالتشر والتراديشن بتاعت her home Pueblo؟ تعال نشوف هل هي وصفت ولا لا. يلا نشوف تاني يلا نشوف. هل هي عملت description؟ بص كويس معايا. قالت ايه؟ فين؟ بص كويس هل هي وصفت ولا لا. قالت as a scholar in American Indian Studies, I know that there are great distinctions between and across American Indian tribal nation. For example, my home Pueblo is very different from the other Pueblos in New Mexico. هل هي وصفت ال differences؟ حد يجاوب عليا. هل هي وصفت عملت describe لل differences؟ حد يرد عليا. وصفت. يا مستر. فين؟ وريني فين؟ great distinctions. هي فين الديسكريبشن؟ فين الوصف؟ اوكي. هي قالت فيه differences. ايه هي الديفرنسز؟ ادت ما example. تقالوش. لا ادت example اللي هي different languages. بس هل عملت description وصف؟ ما وصفتش. صح كده؟ يبقى هنا المستيك في تشويس اف كلمة describe. describe ما تنفعش، هي ما وصفتش. صح كده؟ خلي بالك من كل كلمة. طب تعال نشوف جي.
help support her later analysis and critic of McDermott's book. ده حاجة جت بعد كده، هسيبها شوية. تعال نشوف إيه؟ تعال نشوف H. Directly compare the stories of several American Indian tribal nations to those of her tribe. هل هي عملت comparison للستوريز؟ لا ما عملتش. Did she compare the stories؟ ما عملتش comparison. يبقى H زيها زي F، الاثنين مش صح. J. List the criteria she uses to evaluate books marketed as Native American folk tales. هل هي بتتكلم عن criteria يعني styles she is using to evaluate books marketed؟ ملهاش support في اللي أنا قرأته خالص. طيب. مستر هو في H هو قالت فوق إن I know there are great distinction between and across American Indian tribal. For instance, my home فهي compared American Indian tribal nation دي. فين الكومباريزون؟ قولها لي بقى، قولها لي بقى ايه هي الكومباريزون دي؟ هي قالت إن في great distinction between American ايوه دي الكومباريزون دي يعني ده كذا وده كذا، ده كذا وده كذا. يعني عارف يعني ايه كومباريزون؟ يبقى في than كذا than كذا و as well as كذا و comparative to. هل في عندك comparisons؟ هي قالت في differences ولكن قالت عملت comparison؟ لا بس قالت إن في difference بس ما فين هنا بقول لك في التشويس دايركت بطريقه مباشره compare the stories، بقارن ستوريز. لا ده ما كانش عندي غير ستوري واحد من كتاب واحد بتاعت الكيفز، صح؟ ما كانش عندي غير ستوري واحده بس. طيب تعالوا، انا مش لاقي انسر ولكن في انسر تانية رابعه بتتكلم عن اللي بعد كده. تعال نقرا بدايه الباراجراف اللي بعد كده. لما قالت I draw upon both my cultural intuition and knowledge when reading a book about Pueblo Indian. For example, with this example, when I read Gerald McDermott's Arrow to the Sun, a Pueblo Indian Tale 1974, I wondered what Pueblo the book is about. مش عارفة تبع أنهي Pueblo. عشان كده ده اللي بتدي بيه example، لأن في distinction، في great distinction، في اختلافات كتير بين البويبلوز، بين النيشنز، ومش عارفة الكتاب ده it belongs to which pueblo، لأنهي pueblo. There are 19 different pueblos in New Mexico and more in Arizona. In which pueblo did this story originate؟ تبع أنهي pueblo؟ أنا مش عارفة. يبقى تعالى بقى نشوف التشويس ده. يبقى التشويس ده بيأكد إن في differences ما بين الإيه؟ pueblo. يبقى هنا بقول لي هختار مين يا ولاد؟ هختار جي help support her later analysis، التحليل بتاع اللي جه بعد كده and critic of McDermott's book. ايه هو critic؟ she doesn't know which pueblo it originated، جاء من انهي ايه pueblo. يبقى G is a correct choice. مظبوط يا شباب؟ كلير يا ولاد؟ انا رحت عند F لقيتها ما تنفعش، و H لقيتها ما تنفعش، و G لقيتها ما تنفعش. يلا نحل 25. The passage author most strongly implies that whether Pueblo elders العواجيز الناس الكبار will approve a book for the children of their community depending on the books blah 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 blah. احنا خدنا elders لقيتوها في 88. يبقى الانسر ايه يا شباب؟ اكتبوا الانسر. I'm watching your answers. يلا يا ولاد اكتبوا. طب في ادي كريم وياسمين والباقي فين يا شباب؟ انتوا كاتبين من بدري يعني. طيب يلا نروح عند 88. تعالوا
هنا. As such, elders at one pueblo would say the book could be used with their children, while elders at another pueblo would disagree. طب على ايه بيقولوا ينفع وما ينفعش؟ This is not a question of cultural authenticity. It is one of the appropriateness. قد ايه هو مناسب in teaching given a specific audience. يبقى the appropriateness in teaching يعني قد ايه ينفع للأطفال. appropriate مناسب. يبقى الانسر فين؟ انتوا عاملين الانسر سي. تعال نشوف ايه. entertainment ما كانش فيه. B popularity among other tribal members ولا كان فيه. طب C appropriateness and relevance to that the community's cultural values. قد ايه مناسب للكوميونتي. طب D successful representation of the world view of many cultural groups. لا مفيش success. يبقى فعلا C is a correct choice. طيب 26 يا شباب. As she is presented in the passage, Silco indicates that one purpose of Laguna Pueblo hunting stories في لقيناها في لاين كام يا ولاد اللي بتعملوا اف و اتش؟ لاجونا بويبلو هانتنج ستوريز لقيناها في لاين كام؟ لاجونا بويبلو هانتنج ستوريز لقيناها في لاين كام؟ انا مش سامع. لاين 9 to 20. اوكي طب كملوا الانسرز. يعني من 10 ل 20 25 كده. طيب كملوا الانسر يا شباب. ياسمين برضو عامله اف. كملوا الانسر. وعبد الرحمن اشرف عامل اف والباقي عامل اتش. ها ها كملوا الانسر يا شباب. تعال نقرا من 9. من 9 acclaimed يعني known, very well known Laguna Pueblo writer Leslie Marmon Silco writes that the oral narrative or a story was the medium يعني وسيلة by which the Pueblo people transmitted an entire culture, a worldview complete with proven strategies for survival in her discussion of hunting stories. وبدأت تقول جزء من hunting story. These accounts contained information of critical importance about the behavior and the migration pattern of mule deer. Hunting stories carefully described key landmark and location of fresh air وهكذا. طيب تعال نشوف الانسر فين. locate شهادة صم. locate and rescue يعني بينقذ lost hunters from other tribes. هل عندي support للكلام ده؟ ما عنديش support للكلام ده يا ياسمين. ما عنديش locate and rescue lost hunters from other tribes. ما عنديش يا جنى. ما عنديش يا عبد الرحمن. ما عنديش بيسبورت. اللي شايف فيه سبورت يقول لي على مكانه. اللي شايف سبورت الاف يقول لي على مكانه. اللي شايف سبورت الاف يقول لي على مكانه. ها مفيش. هي مش ممكن تكون اللي هي lost travelers و lost Pinon not gathers دي have been saved دي. لاين كام؟ بتتكلمي في لاين كام؟ 21 20 يلا. Thus, a deer hunt story might also serve as a map
lost travelers, a lost pennon nut دي شجرة الصنوبر. gatherers الناس اللي بتجمع شجرة الصنوبر. have been saved by citing a rock information. By citing a rock information, they recognize only because they once heard a hunting story describing this rock formation. يعني إنه سمع في ستوري بتحكي عن الروك دي، فالروك دي هي السبب إنه he's been saved. يبقى have been saved by citing a rock formation مكان الصخرة. They recognize only because they once heard a hunting story describing this rock formation. تعالى تاني نبص على F. انت خليتنا نقرأ أكتر. طب نبص على F. Locate and rescue lost hunters from other tribes. From other tribes. ومين قال لك إن هم lost from other tribes؟ مين قال لك إن هم from other tribes؟ As she is presented in the passage, Silco indicates that one purpose of Laguna Pueblo hunting stories was to locate and rescue lost hunters from other tribes. طب هم lost يعني ضايعين. طيب بتعمل لهم rescue بتنقذهم. اللي أنقذهم مين؟ هل هي لاجونا بويبلو هانتنج ولا الفورميشن روك فورميشن ولا sighting of rock formation؟ لا, they've been saved by the sighting of the rock formation. They've been saved by the sighting of the rock formation. They've been saved by the sighting of the rock formation. وما فيش other tribes وتخرج F. G. Document the number of successful hunts. Successful hunts from one season ولا عندي season. شكرا. J. Find catches of food by following trails made by pennon nut gatherers. Find catches مالها support. Identify the behavior and migration pattern of game. عارفين game معناها ايه؟ game معناها hunting. hunting خلي بالك كويس من التشويس ده. game معناها hunting. identify بحدد البيهيفير والمايجريشن باترن. روح معايا بقى. identify فين؟ روح معايا هنا بقول لي ايه؟ These accounts contained information of critical importance about the behavior and migration pattern of mule deer hunting stories carefully described key landmark. بتوصف الكي landmark فبتعمل identification as location of fresh water. ده الانسر. تمام يا شباب؟ إذا كلير ولا لا يا ولاد؟ ها يا شباب إذا كلير ولا حد مش مقتنع؟ شباب محدش عايز يرد عليا. تمام يا مستر. clear يا مستر. طيب number 27. The passage author most directly connects her knowledge of the distinction between and across American Indian tribal nations to her experience as. ها يلا يلا يا شباب. الانسر واضحه خالص. كانت الليد وورد فين يا ولاد؟ الليد وورد كانت فين؟ في 65. تعال نشوف 65. As a scholar in American Indian studies, I know that there are great distinction between and across. لأنها كانت scholar. الانسر بتاعتك ايه؟ واضحة وصريحة. الانسر ايه؟ هي مش فريند للراجل ده ولا editor القصة مش بتاعتها ولا an elder in her Nambi Pueblo community. 28 يا شباب. great طلع معناها ايه؟ great. great.
تعال نشوف great موجودة فين؟ في line 66. As a scholar in American Indian studies, I know that there are great distinctions between and across great differences, huge differences. Great معناها massive, huge differences. يبقى significant كبير فعلا. Significant is great. Excessive الكلمة دي negative، حاجة بزيادة بس negative. Splendid عظيم I don't think so. أما exuberant exuberant دي معناها massive، معناها plentiful يعني عدده كتير، ما تنفعش. يبقى فعلا significant is a correct choice. 29 which of the 29 احنا عملناها ولا لا؟ Which of the following characteristics among the several Pueblo communities؟ احنا قلنا ان الكوميونتي دورنا عليها مش هتديني answer، خدت nation وعايز الكاركترستكس بتاعت النيشنز دي. يلا يلا اكتبوا الانسر في 29. ورحنا عند مين؟ رحنا عند نيشن. فين نيشن؟ هنا. I know that there are great distinction between and across American Indian tribal nation. For instance, my home Pueblo is very different from the other Pueblos in New Mexico, among which there are several different language group. يبقى ده الديفرنس موجودة بالظبط في التشويس دي. وطبعا احنا كنا عملنا 30. طيب انا مش عايز اسالكم المستيكس بتاعتكم الا ان انا عارف ان في معظمكم في 2 على الاقل حلهم غلط، صح كده؟ حد عمل نو ميستيكس او 1 ميستيك يا شباب؟ انا واحدة غلطت هنا. 3. ايه؟ 3. مش وحش، مش بطال. وانا واحدة كمان. 2. انت مصر كمان بس صح؟ انا الفكرة ان انا غلطت 3 واحنا كنا عارفين الليد وورد وخلاص تعالوا نضايق، لكن لو انا في حلوة. الامتحان مش عارفة الليد وورد حلو هاخد جميل وقت اكتر، وده اللي بيحصل فعلا لما بحل قولوا لي يا لوحدي. اولاد، جميل قوي. ده اللي عايز اتكلم فيه. قولوا رايكم نعمل ايه في موضوع الليد وورد ده. انا عندي اقتراحين عايز اعرضهم عليكم واسمع لو حد عنده حاجه احسن منهم. الاقتراح الاول ان انا هخليكم انتوا في الاول تطلعوا الليد وورد واسالكم هي فين قبل ما نحل. يعني هديك 3 minutes 3 دقايق تطلع فيهم الليد وورد بتاع الباسج كلها، واسالكم فيهم مكانهم فين، وبعد كده تحل في 6 دقايق. ده اقتراح. الاقتراح التاني ان انا اسيبك تحل وتطلع انت الليد وورد، وبعد كده احرجك واخلي وشك احمر ونطلعها مع بعض واحنا بنحل. دول اقتراحين. هل حد عنده اقتراح احسن لموضوع الليد وورد ده يا ولاد؟ طب ما نخليها تاسك واجب عليك، وان انا اديك 3 دقايق تطلع فيهم الليد وورد واسالك عليهم كلهم، وبعد كده اخليك تحل في 6 minutes. ايه رايك؟ مستر ممكن تقول تاني مستر معلش عشان انت قطع. ما اخليها تاسك عليك، واجب عليك. اديك 3 دقايق تطلع فيهم كل الليد ووردز وتشيك عليهم واسالك فيهم ونعمل تشيك عليهم، وبعد كده تحل في 6 minutes. او بص اديك 2 minutes 30 seconds 2.5 تطلع فيهم الليد وورد، تبقى تاسك، تبقى جزء من الشغل بتاعك. تمام؟ 2.5 تطلع فيهم الليد وورد، اعمل تشيك ونفحص ونعمل انفستيجيت ونشوفهم صح ولا لا، وبعد كده اديك 6 minutes to 30 seconds تحل فيهم. ايه رايكم يا ولاد؟ تمام ولا ايه؟ عايز اسمعكم.
تمام يا مستر، كويس. تمام يا مس. طيب يبقى تبقى جزء، وكمان بناخد التايم بتاعها منين؟ من وقتك. يعني هقطع منك 2.5 دقيقة. كل واحد فيكم هيطلع الليد ووردز وهسأله فيهم كلهم، تمام؟ وهنعمل كوركشن، هنصلح. ايوه الليد وورد بتاعتك غلط يا عمرو، المفروض تبقى كذا، زمايلك عاملينها كذا. وقصيت منك 2.5 دقيقة وهديك 6 دقايق ونص تحل فيهم. ده اللي نعمله المرة الجاية ان شاء الله. تمام يا ولاد؟ طيب تعالوا نعمل passage number 3 في الانجليش. passage دي average ل above average، من average ل above average يا ولاد، اللي هي number 3. اللي هي دي من أول question. خلي بالكم passage دي أسئلتها مختلفة شوية. من أول 30 لغاية كام؟ لغاية، شوفوا آخر سؤال فين؟ من أول 30 لغاية 44. المفروض كانت تبقى 45. التست بتاع 2017 ده مختلف خالص. من أول 30 لغاية 44. ها جاهزين يا شباب؟ شباب جاهزين؟ جاهز. هنحل في قد ايه؟ في 8 minutes، 8 دقايق برضو. Let me set the time. 8 دقايق. ادي 8 minutes. 1 2 3 4 من 30 ل 44. يلا يا شباب. انا بدأت. الحمد لله. Six minutes. 6 minutes.
4 minutes guys. 4 minutes. Two minutes 30 seconds. 2 minutes 30 seconds. عبد الرحمن يا أشرف أرجوك any choice you're not sure of any question you're not sure of أرجوك راجعوا تاني من فضلك. يلا يا عبد الرحمن. One minute 30 seconds. 1 minute 30 seconds. نفس الكلام يا عمرو. وكريم نفس الكلام. لسه في تايم كتير يا شباب. كويس، يا رب ما الاقيش ميستيكس بعد ما انتم مخلصين بدري كده. يا رب ما الاقيش ميستيكس. عندك half a minute. half a minute. Time is over. يلا يا شباب. I don't think anybody missed. مش كده؟ يعني كلنا خلصنا. Did anybody miss guys؟ ها؟ حد عنده missings؟ شباب؟ ما اعتقدش. طيب يلا يا ولاد number 30. يلا يا شباب. number 30. 30 يا ولادي. ها؟ number 30. أنا شايف H وشايف F وJ. يا نهار أبيض. كل حاجة. J و F و H. كل حاجة. ها؟ أنا شايف كل التشويسز قدامي. اكتبوا يا شباب. اكتبوا يا ولاد. اكتبوا يا ولاد.
مهم. طيب عمرو غانم وجانا عماد وشهد، خليكم معايا يا ولاد. فيرب، عارف الكتاب ده؟ ده شايفين الكتاب ده يا ولاد، او النوت بوك ده؟ شايفين اللي في ايدي؟ شايفين اللي في ايدي ايه؟ ايوه EST. اي اس تي. الكتاب ده لو عملته كده اسمه ايه؟ ده اسمه fold. folded. to fold يعني rolled، ده اسمه fold. طب لو عملته كده ده اسمه ايه؟ unfolded. يعني ايه unfolded؟ يعني open، مفتوح، صح؟ يبقى ده مفتوح unfold. انما اعمله كده، اعمله when I roll it up بقى اسمه folded. تمام؟ كده بقى مفتوح. يبقى unfold معناها بيفتح، حلو قوي. وكمان unfold معناها to show، بيبين حاجة، يبقى معناها to show ومعناها to open. طيب تعال نشوف. لو أنا اعتبرت يا شباب إن the movie scene ده subject، ده subject. unfolds بيبين، ده الفيرب، حلو قوي، ده الفيرب. والobject هو ده a boy. ينفع أحط بين الفيرب والobject كوما؟ ردوا عليا اللي عمل اف. ينفع احط بين الفيرب والاوبجكت كوما؟ ما ينفعش. اذا اف غلط. طيب لو اعتبرت ان فيرب unfold معناها to open، بيفتح. تعال بقى نشوف السنتنس structure. the movie scene ده subject. unfolds يعني opens، بيفتح المشهد، ده الفيرب. بيفتح ايه؟ او opens a boy، ادي البوي ده. طيب opens، طب استنوا، the movie scene opens، ممكن احط هنا period او ممكن احط period. السنتنس انتهت. the movie scene starts يعني opens. the movie scene starts opens. انا ممكن احط هنا period، ممكن احط period اهي، وابدا close تاني، يعني اختار H وابدا close تاني. a boy out exploring، ده السبجكت. البوي ده السبجكت. البوي ده موصوف بانه ايه؟ adjective. ده موصوف بانه out exploring، ده adjective للبوي. تمام؟ a boy subject، out exploring ده adjective للبوي. فين الفيرب؟ trudge. trudge الفيرب يعني walk. trudge يعني walk. قال الفيرب. يعني ممكن اقول ايه؟ ممكن اقول a boy trudges across the snow and arrives. وحتى arrive parallel لمين؟ parallel trudges، صح يا ولاد؟ يبقى عندي close وperiod وclose. the movie scene unfolds period. a boy out exploring the subject. trudges the verb walks across the snow and arrives. arrives كمان عامله parallel لمين؟ لتراتشز. يبقى اذا H is a correct choice. اما هنا في J عندك run on، الاتنين close، حضرتك ما حطيتش ما بينهم punctuation. الاتنين close، حضرتك ما حطيتش ما بينهم punctuation. طيب وهنا البوي تحط وراها كوما ما ينفعش، هنا فيها ميستيك. يبقى correct answer بتاعتي H. حد ما فهمش يا ولاد؟ فهمتوا ليه H كان correct؟ ردوا عليا من فضلكم، اللي ما فهمش يقول لي. فهمنا. طيب يلا نشوف التانية، سهلة خالص بقى، وجاب لك واحدة صعبة والتانية سهلة. ها اللي بعديها يا ولاد 31 دي فيها wordiness، فيها wordiness. يلا يا شباب، سهلة، فيها wordiness. part of what draws an audience into scenes like this is the sound.
part of what draws an audience into scenes like this. كل ده subject والverb فين؟ is and الverb is. طيب like this with that in mind. with that in mind هو مقابل like this، هي زي like this، لازم اخلص منها، يبقى اختار دي. تمام. طيب اللي بعديها بيقول لي ايه؟ بيقول لحظة واحدة، بيقول which choice best suggests that talks. عارفين يعني ايه talks؟ يعني الافلام اللي فيها كلام الناطقة. talks swiftly and dramatically put an end، بتنهي to the silent movie era، عصر الافلام الصامتة. talks الافلام الناطقة. put an end the word function. السؤال ده word function، وظيفة الكلمة واحدة بس. talks الأفلام الناطقة. put an end بتنهي to the silent movie era، عصر الأفلام الصامتة. هات لي من فضلك مين بيقول كده؟ انتوا عاملين اف، تعال نشوف. when talks sweep بتمسح بتكنس silent movies of the scene. when talks sweep، أيوة الفانكشن هنا بتاع كلمة sweep. sweep بتكنس بتمسح بتخلص من silent movies of the screen. طيب فعلا دي اللي put an end. put an end يعني ايه؟ يعني sweep بتكنس بتمسح eradicate بتقضي على. طيب G invites the beginning of what؟ ما تنفعش. stirred up the movie industry بتحرك. طب began their entrance؟ لا مفيش، هي فعلا F. 33 مفيش أهيف من كده. 33 يا ولاد. It was folly. 33 folly is a human. عارفين حد يعرف يعني ايه folly يا ولاد؟ حد يعرف يعني ايه folly؟ مش ده كاركتر يعني بني آدم؟ هو كان بني آدم، أنا ما عادش بني آدم. فولي هو بني آدم اللي اخترع، اللي ركب الصوت في الأفلام. فمن اسمه خدوا كلمة فولي. لو أنت بحثت عن فولي دي معناها صوتيات الأفلام. طبعا عشان هو أول واحد يركبها فاتاخدت على اسمه. فولي اللي الأكوستكس أوف ذا موفيز، تركيب الصوت على الفيلم. إنما أصلها بني آدم، صح زي ما أنت قلتي. يبقى فولي who figured out، فعلا هو a human. ماله عمل فولي who figured out the squeezing that squeezing blah blah blah. فولي who لازم تكون human who. طب يلا 34 يا ولاد. 34 34 شوف السنتنس lacks what، ناقصة ايه. شوف السنتنس ناقصة ايه في 34. يلا نشوف. يلا يا ولاد. Folly who figured out that squeezing a sock يعني فردة شراب full of squeezing a sock full of cornstarch. طب squeezing a sock full of cornstarch كل ده subject. كل ده subject. السبجكت محتاج verb والverb بيجي بعده ايه؟ object. الobject اسمه ايه؟ a sound. يبقى squeezing produces a sound. يبقى squeezing blah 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 produces a sound. squeezing ده gerund والgerund بيعمل معاملة السنجل، يبقى لازم produces. يبقى squeezing a sock full of cornstarch ماشي produces أهو produces ده الverb، السنتنس ناقصة verb fragment produces a sound. يبقى H is a correct choice. to get اوعى تختار verb to get، ده مش formal وما تختاروش خالص. which makes بقت wordy. G بقت wordy خالص. أما F فهي fragment وناقصة verb، ناقصة الverb.
يلا يا ولاد نعمل 35. 35 35 أيوه نكمل. طيب يلا نشوف. Folly grabbed a cane to generate the illusion. illusion معناها signal، علامة أو إشارة، ولكن هو ما يقصدش كده. of many people on foot، عايز يديك الفيلينج بتاع إن في ناس كتير walking on foot. طب generate the illusion signal I don't think so، يقصد الillusion، يبقى create the illusion. create the illusion C is a correct choice. يبقى create the illusion. طيب 36 يا شباب. 36 السنتنس دي فيها ميستيك، ازاي تصلحها؟ 36 عشان اصلحها تيجي نشوف. low budget solutions to big problems، كل ده subject، كل ده subject، ده subject. that eventually earned، بشيل that، subject عايز verb. eventually earned him the status of a Hollywood legend. يبقى low budget solutions to big problems eventually earned him، خليته يكسب the status of a Hollywood legend. يبقى لو شلت that هخلي السنتنس فيها subject و verb. يبقى مين هيخليني أشيل that؟ يبقى eventually J. طيب 37 يا شباب. 37 ليه عاملين دي؟ movies with sound were in their infancy at the time. infancy يعني لسه بادئة. movies with sound were in their infancy at that time. طبعا دي متكررة قبل وبعد كده. متكررة قبل وبعد كده، ده redundant أنا مش محتاجها. movies with sound were in their infancy at that time. لسه بادئة وقالها قبل كده وهيقولها كمان بعد كده، يبقى أنا عايز دي. 38 يا شباب. The need for folly arises from the sound clatter. يلا 38. The need is equal to need is equal to it. The need is equal to it. صح كده؟ arises أول حاجة J arise دي سيبك منها خالص، ما ينفعش أقول it arise ولا aroused، يعني معناها to trigger يثير. طيب هل هي arises ولا arises؟ تمام، arises ولا arises from؟ the need for folly arises يعني بتيجي من ايه؟ arises from. arises from. ليه arises؟ ليه يا ولاد H؟ يا ولاد arise يعني ايه يا شباب؟ يعني come from، يعني result from. arise لازم تاخد preposition. arises from جاية من، ما ينفعش أقول the need for folly arises the sound. arise هنا مش معناها بيرفع. arise يعني bring، to bring يا شباب، لازم تاخد preposition. لازم تاخد preposition. the need for folly arises from. the need for folly arises from. arise from لازم تاخد preposition. the need for folly arise معناها come from أو result from، لازم تاخد preposition. هنا مش معناها يرفع، ما يقدرش يقول the need for folly arises the sound، ما بترفعش الصوت، لا خالص. H is not correct. Number
39. If the writer were to delete the underlined portion, ينفع يعملوا delete؟ the essay will primarily lose. لو عملت أنا delete لده الاسي هيفقد إيه؟ يبقى لازم نشوف الفانكشن بتاع الجزء ده. اقرأ الجزء ده شوف الفانكشن بتاعه. يلا يا شباب. يلا وده 39. ركز كويس عشان 39 مش ايه يا أمنية، 39 مش ايه يا جنى، 39 مش ايه يا هنا، 39 مش ايه يا ولاد، مش ايه. تعال نشوف the job of the sound technician. sound technician مهندس الصوت whose role الدور بتاعه is distinct مختلف from that of the Foley artist. هوبا، عايز يقول ان الجوب بتاع الساوند تكنيشن مختلف عن الجوب بتاع الفولي ارتست. يبقى انا لو شلت دي مش هيبين الفرق بين الاتنين. لو انا شلت الاندرلاين بورشن is not gonna show the difference، مش هيبين الفرق ما بين الفولي ارتست والساوند تكنيشن. مش كده برضو؟ مش هيبين الفرق. يا هنا، هنا عامله ايه او دي؟ تعال نشوف ايه يا هنا. establishes what the role of a sound technician in making a movie. طب ما هو برضه في رول للفولي ارتست. لا، لازم اختار دي. reduce the chance of confusion، هيقلل الconfusion اللخبطه about whether sound technician means foley artist. بص بيقول لي ايه في الاندرلاين؟ بيقول لي whose role is distinct مختلف from that of the foley artist. يبقى الناس فاهمه ان الفولي ارتست والساوند تكنيشن زي بعض. فالسنتنس دي وجودها انها بتعمل reduce، بتقلل the chance of confusion، لان بتقول لي ان their jobs are different about whether sound technician means foley artist. يبقى دي correct، دي هي اللي correct مش ايه. صح يا شباب؟ كلير يا ولاد؟ ليه دي؟ فهمتوا ليه دي correct يا ولاد؟ شباب تمام يا مستر. طب 40 يا ولاد، 40 يلا. 40 سهلة، 40 سهلة، 40 سهلة، 40 ها 40 سهلة. An airplane flying overhead. A phone ringing. A door يبقى لازم زيها فيها verb معين ing، لازم زيها. A door slamming. slamming يعني بيخبط، يبقى زيها بالظبط. اعمل parallelism زيها. A door slamming. A phone ringing. طيب ايه اللي وراها يا ولاد؟ عندك non essential، اللي بعديها فيها non essential. non essential واضح، ادي داش وهنا لازم يبقى في داش، هنا لازم يبقى في داش، بعد استوديو يبقى في داش. طب ما تيجي نقرأ ها. عايز بعد استوديو داش، بعد استوديو تبقى في داش اهي. طب ما تيجي نقرأ بدون non essential. يلا. Then while viewing the film in a Foley studio, the Foley artist recreates the sounds of the actor's actions. يلا يا ملك، يلا يا ملك، أين أنت يا ملك؟ يبقى أنا عندي non essential صريح، أنا عندي داش وهنا ما ينفعش أحط colon أصلا. قال لك while viewing the film in a Foley studio، عشان أحط الكولون ده لازم يبقى قبلها complete sentence، واللي قبلها مش complete sentence عشان while اللي قبل مش complete sentence، يبقى الكولون ده ما ينفعش. لا، انا عندي non essential باتنين داش، ادي داش بعد قبل كلمة the folly وعايز داش بعد كلمة studio. وهنا في لو قرأت بدون الاتنين داش بدون الجزء ده it does make sense، ما فيهاش اي مشاكل. يبقى انا هختار B عشان to generate ال non essential.
باقي مين؟ 42 يا ولاد، ولا خلصنا ولا لا لسه؟ 42 يا ولاد، يلا 42. أمنية عاملة جي. أمنية عاملة جي. الباقي فين؟ الباقي فين؟ الباقي فين؟ يا ملك. تعالى يا ولاد، دي طبعا word function، دي simple act، جاك فولي كلاسيك، cut the movies budget، هيقلل البادجت by blah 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 thousands of dollars. قصدي يقول by a lot of thousands of dollars، much thousands of dollars. طب ينفع thousands of dollars يقول عليها endless؟ I don't think so. ما ينفعش أقول على thousands of dollars endless. ينفع أقول عليها speechless thousands of dollars، هي dollars بتتكلم؟ لا. unspeakable، yes thousands of dollars بتتكلم؟ لا. امال يعني ايه مستر untold؟ عارفين يعني ايه untold يا ولاد؟ untold معناها معناها innumerable. innumerable يعني لا تعد ولا تحصى، أو plentiful. innumerable أو plentiful يعني فلوس لا تعد ولا تحصى. innumerable أو plentiful، اوعى تنساها. untold يعني innumerable أو plentiful، لا تعد ولا تحصى. ما اقدرش اقول على thousands of dollars endless، ولا اقدر اقول عليها speechless، ولا اقدر اقول عليها unspoken على الفلوس. طيب 43 يا ولاد، 43. اوعى تغلط في 43. ايوه يا هنا، ايوه يا هنا، والله صح يا هنا. ليه صح يا هنا؟ ليه صح سي؟ ليه سي صح يا ولاد؟ ليه سي صح 43؟ عشان an army is worth دي non-essential. ايوه تعالي بقى نشوف. ايوه انت قلت جزء. The director have planned to ship يعني ايه؟ هيشحن actors and horses. ماشي؟ طيب to a battlefield، اللي في النص ده هيبقى non essential. ادي كوما an army's worth وشال كلمة هادد. ليه شال هادد يا ولاد؟ هادد هي ship. هادد يعني يبعت to send to ship، لأن ده worthy صح كده؟ ده redundant أو worthy. تمام؟ يبقى اللي في النص ده من أول كلمة an army's worth ده non-essential. an army's worth non-essential. شال منه headed عشان هي ايه؟ to ship، هيشحن. يبقى لو جينا نقرأها بقى بدون النون essential، the director had planned to ship actors and horses to a battlefield. واللي في النص بقت non essential وشال منها مين؟ شال منها headed عشان هي redundant لشip. تمام يا ولاد؟ طيب the writer is considering deleting the preceding sentence. لو جينا نلغي، لو عايز يشيل السنتنس دي يشيلها ولا لا؟ دي من أول instead يشيلها ولا لا يا ولاد؟ جي بقول لي إيه؟ instead they all stayed home and the audience never knew the difference. طبعا they stayed home لازم ما ينفعش أشيلها، لأن قبل كده كان بيقول لي ship
وبعدين changed his mind well instead they stayed home. يبقى لازم تتساب عشان هي related للي قبلها. يبقى الانسر بتاعتي لا اما F لا اما G. F kept because it suggested that audiences eventually came to know about Foley's work. ما قالش كده. طب G kept because it ends the essay with a detail that suggested the impact of Foley's work on both the makers and the viewers of the movie. الviewers هم مين؟ هم الaudience. والmakers اللي هم فولي واتباعه. يبقى G is a correct choice. ايه اخبار المستيكس؟ ها؟ ادي واحدة. يوسف حاتم 2. ياسمين مفيش. كويس. ها؟ أمنية 3. مش عيب. هي روجان. ايه الاخبار يا روجان؟ مستر هو انا في واحده غلط وواحده ما لحقتش احلها، يبقوا 2. اللي هي اخر واحده. يبقوا 2. تمام يا مستر. لحقتش ايه يا ابنك؟ ده زمايلك مخلصين قبلها بدقيقتين يا يوسف. معلش يا مستر بقى، بقالي مده مستر مش متعود على الوقت. معلش يا يوسف. هانت. طيب انا عايز اسمعك يا روجان. طب اكتبي لي برايفتلي يا روجان. حاضر يا مستر. اشكرك يا روجان. طيب يا ولاد، النهارده خلاص اتفقنا هنعمل ايه في الريدنج. تمام، اتفقنا هنعمل ايه في المره اللي جايه في الريدنج. ان شاء الله هتعمل فرق معانا كتير جدا باذن الله في الهوم ورك باذن الله. طيب عشان هتعمل زي ما انت هتعمل في السيشن، هناخد دقيقتين ونص نطلع الليد وورد. هتعمل كده في الهوم ورك باذن الله كمان، بس بشرط ان هنحل الباقي في 6 دقايق ونص. النهارده هبعت لكم بالليل ريكوردنج للسيشن دي، وهبعت لكم الهوم ورك بتاع الويك بتاع الاسبوع. تمام يا شباب؟ مستر ممكن تعملي ريكوردنج للسيشنز اللي فاتت عشان دي اول سيشن بالنسبه لي. ابعت لي بالليل بس يا يوسف وانا ابعتهم لك. او بص، خلي حد في الجروب. انا ما عملتش اصلا ريكوردنج للسيشن اللي فاتت لسه يا ولاد، مش كده برضه ولا ايه؟ اخر ما سيشن بعتوش يا مستر. ما لا بعتش اللي فاتت. طب بصوا، لا. انا هبعت اخر 2 النهارده، وبعد ما ابعتهم حد يبعت كله بقى عشان الاستاذ يوسف. شكرا. تمام؟ طيب اشوفكم على خير يا ولاد. مستر معلش معاكي سمك. ممكن بس حضرتك تكرر هنعمل ايه في الريدنج؟ ما خلاص عشان تهت شوية. احنا لا هنعمل تهت ايه؟ شوية. هناخد دقيقتين ونص ان شاء الله. الدقيقتين ونص دي كل واحد فيكم هيطلع الليد وورد واساله فيهم ونعمل كوركشن ليهم وبعد كده تحلي. تمام. بس لما تحل في 6 دقايق ونص زي ما هنعمل هنا، هتعملي في الهوم ورك ان شاء الله. ماشي؟ يعني ما احلش الهوم ورك لما نجرب الموضوع ده في السيشن الجاية؟ مش الهوم ورك عندك اسبوع، مش هتفرق تحليه امتى. تمام؟ تمام اوكي. اشكرك. مستر معاكي. هو وانا بحل في البيت كده في اسئله عاوزه اسال حضرتك عليها، ابعتها على الواتساب ولا اعمل ايه؟ ابعتي لي على الواتساب بس متاخر. يعني اسئله لو ما عندكيش انسر ليها او عندك انسر ومش فاهماه مثلا. هو انا عارفه الانسر تشويس صح، بس انا عاوزه اعرف يعني حته فيها، يعني انا مش مقتنعه بيها يعني، او مش فاهمه هي ليه كده. ابعتي لي بالليل وانا اساعدك فيها. ماشي. ابعتي لي على الواتساب برايفتلي مش على الجروب. أيوة. ماشي. ماشي. شكرا لكم يا شباب.